السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد، بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي هي مجربه وفعاله ديال بصح. البنات غير جربوها. انا راه بنتي مريضه ليا بالكحبه وما خليت ما شريت ديال السيروات وديال الدواء حتى شي حاجه ما قدات فيها. ودابا بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي درتها ليها، والحمد لله الشكر لله تهنيت من الكحبه، وافقت ليها. قلت علاش لا نشاركها مع البنات. دابا هاد الجو كلشي مريض، كلشي كيعاني من الكحبه، اللي عيطتي اللي سولتي عليه كيقول لك مريض الكحبه. قلت نشارك هاد الوصفه مع البنات حتى هما يجربوها ويديروها لوليداتهم. بسم الله، نشوفوا المقادير. هنا عندي الخزامه، وهذا فليو قد الخزامه قد فليو، وهذا زيت البلديه. زيت البلديه حره، انايا هذه مطحونه على ايدنا. والسنيده، السنيده 2 معالق 3 على حساب اللي بغيتي. وهذه قد الزيت قد الماء. دابا هاد الزلافه اللي عامره زيت غنعمرها عاوتاني ماء. درتي بالكاس كتعبري كاس ماء وكاس زيت. دابا غنغسل الخزامه وفليو ونرجع باش نوريكم كيفاش. وثومه حمراء، يعني نتوما البنات من بعد ما غسلت الفليو والخزامه غسلتهم مزيان من التراب، صفيتهم، ها هما درتهم. دابا غندير عليهم باقي المقادير. ها هي زلافه الماء وزلافه الزيت والسنيده، وهاد الثومه غادي نتقبها عاد نديرها باش تطلق داك. نتقبها مزيان صافي. ولاو حطيب معاهم البنات. غنشعلوا عليهم البوطه ونخليوهم يتبخوا حتى يبقى غير الماء يتشرب ويبقى غير الزيت. تبقى طيب مزيان مزيان حتى يبقى غير الزيت. عاد نطفيو عليه ونخليوه يبرد. وهانتوما غتشوفوا معايا كيف الطريقه في الاخر. هانتوما البنات ها هو كيتبخ. دابا راه ناقصه عليه البوطه ومخلياه كيتبخ. هانتوما حتى كتطلق الثومه المفعول ديالها وفليو. غير جربوها البنات، راه غزاله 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 هاد الوصفه. انا راه جربتها لبنتي والحمد لله. البارح نعسات، راه كانت مسكينه كتكحب وكترد كتكحب وكترد. ما خليت ما شربتها ديال الدواء والو، حتى درت ليها هاد الوصفه. والحمد لله هاد الوصفات ديال الدواء ديال العرب راه زوينين البنات، غير جربوهم راهم زوينين وكيسخنوا الصدر بعدا وتكالمات ليه الكحبه. الحمد لله جربوها لوليداتكم. راه دابا كلشي اللي سولتي عليه كتلقايه مريض وكيكحب ومع هذا المرض. الله يبعدو علينا يا سيدي يا ربي. الله يحفظنا وينجينا وينجي وليداتنا وليدات المسلمين كامل. البنات ها نتوما ها النتيجه، ها الزويته. دابا راه دايراها في الصفاي كتسقطر. ها نتوما راه طابو وفليو الثومه حتى هي راه طابت لقات المفعول ديالها. ها نتوما النتيجه ديالو كيفاش جات. نتمنى البنات تجربوها وتردوا عليا في الكومونتير وتقولوا لي واش نجحات ليكم ولا ما نجحاتش. راها زوينه لوليدات البنات، غير جربوها على حسابي. كنتمنى البنات تجربوها. يلا بسلامه عليكم، حتى الفيديو قادم ان شاء الله.